السلام عليكم يا احلى واغلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كداير مع الصحه؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما يخصكم بحال حتى خير ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم فيديو من الصباح حتى العشيه. كيف كتشوفوا، اول حاجة نضت في الصباح، فطرت، ومهم قضيت الشغيل ديالي ودزت هكا الصويلين ديالي خملته بعد ما كان مرون، كيجلسوا يحفظوا فيه الدراري، رونوه كيرونوه البنات. المهم خملته قاديتو وغادي ندوز ان شاء الله نوجد الغديوه ديالي، وهانتوما معانا. اي حاجة درتها غادي نشاركها معكم اليوم ان شاء الله. كيف كتشوفوا البنات، اليوم غادي ندير واحد الطويجين، نشارك معكم واحد الطويجين بدون لحم. اليوم غنستغل الفرصة، ما كاينش معنا مول الدار، وغندير طويجين بلا لحم. انني انا مول الدار لا لقاه طاجين بلا لحم فضيحتي فضيحه، يقول لي ديري شوية واخا اللي كان لحم ولا دجاج. المهم هو اغلبية كيبغي الطاجين باللحم، ما عندوش حتى مع الدجاج بزاف، ما عندوش مع الدجاج، كيبغيه هكا بالفريت ولا شي حاجه، ما تيبغيش ليا. كيف قلت لكم البنات، ما كيبغيش ليا مول الدار انا هكا طاجين بلا لحم، كيبغي ضروري فيه هكا شوية ديال اللحم كيبغي، واخا اللي كان. المهم تيبغي الحيمه وصافي، هادشي اللي كاين. المهم دابا ان شاء الله يا ربي غادي ندوز. كيف شفتوا البنات، درت هكاك بصيله وتويمه ودرت شوية ملح وشوية الزيت، وغنخليهم يتقلاو حتى يتقلاو مزيان ديك البصيله باش كطيح. وبلي كطيح البنات كتجي زوينة ديك البصيله، بلي كتشحر وداكشي كتجي لذيذه. هادشي علاش انا ضروري كنبغي ندير هكا هاد سميتو، كنقليها هكا وعندي فيها شوية ديال الماء غير باش عندي فيها هكا شوية الماء كيف قلت لكم البنات، باش كتجيني مديره، باش ما كتحرقش ليا. صافي، غندير شوية التوابل، شوية البزار، شوية الخرقوم، شوية السكينجبير وشوية سميتو شوية ديال التحميره، غير شي شويه. صافي، غادي نخليهم يتقلاو على العافية مهيله. من بعد ان شاء الله يا ربي دابا غادي ندوز باش نستف الخضيره ديالي هكا. ستفوها بحال غادي ديروا سميتو، بحال غادي كاين اللحيمه ولا كاين الدجاج. انا درت هكا غير بلا لحم بلا دجاج، واخا صراحة عمران تفقع ليا، بقى فقع ليا عمران، غضب ليا، قال لي علاش ما درتيش ليا ماما اللحيمه؟ عز عليه اللحيمه عمران. الوليدات كاملين راكم عارفين البنات، الوليدات كاملين كيعجبهم اللحيمه هكا. المهم انا هكا تشهيتو بالخضيره وكيعجبني هكا بالخضيره، مرة مرة هكا كنبغي ندير، واخا عمران ما تيبغيش ليا صراحه، ولكن كنديرو مرة مرة ملي ما كيكونش راجل تنديرو. هو الراجل الا لقاه بلا لحم دي خاصم. المهم كيف كتشوفوا درت خضيره كاملة، درتها هكا بخيزو بطاطا. المهم الخضرة اللي عندكم ديروها. انا هنا كان السبت، يعني الخضرة كانت كلها مساليه ليا، غير داكشي اللي بقى في الثلاجة درتو، غير داكشي اللي بقى في الثلاجة درتو هكا. كيجي هكا كتجي بنينه صراحه. ديروا قريعه، ديروا اللي عندكم ديروه. انا داكشي اللي كان عندي درتو، هادشي اللي كاين البنات. صافي، غندير شوية ديال الماء، غير شي شويه. درت مطيشه، شلت حط شوية البصله، شوية قزبر ومعدنوس. صافي هكا وغنسد عليه ونخليه يطيب. صورت. صافي البنات، هانتو كيفاش كتشوفوا هنايا باربه وقزبر ومعدنوس وبصيله. غادي نعصر الحامض، شوية ديال الحامض. ندير واحد شوية ديال الزيت، شوية. ندير مليحة، شوية ديال البزار. كيفاش صافي، انت تعرفي تزيد. ثلاثة. بعدي صافي، دابا غادي تميكسي داكشي. ميكسي. صراحة انا كتعجبني هاد الشليضه هادي. I don't like it. صافي خلص. صافي البنات الغديوه، صافي البنات الغديوه ديالنا هي وجدات. كيف كتشوفوا الطويجين ديالنا ها هو هذا، جا زوين صراحة، جا كيشهي. صافي، ودرت هنا غير مع شليضه ديال الباربه. صافي، هادشي اللي قسم الله. هاد الحامضه نسيتها الاخر، عاد زدتو نسيتو. انا ما عنديش حامض مصير، سالا ليا. راكم شفتوا البنات، كنت ماقده بزاف وتسالى دابا. صافي، حنا نتغداو وهانتوما معنا. البنات كي دايرين؟ لاباس؟ بخير هانين؟ كي دايرين مع الصحه؟ لاباس؟ المهم البنات، اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد المجموعة. هادشي اللي جابوا لي وليداتي، جابت ندى وعمران. هذه جابتها لي ندى، راه استعملناها، هانتوما راه استعملناها. هذه جابتها لي ندى، هاد ال pinceau جابتهم لي ندى، واخا انا ما عنديش مع هادشي. وهذه هانتوما البنات حتى هي جابتها لي ندى، palette. وهاد ال vernis جوج فين الدوشه. وهاد صويبينه جابها لي عمران. وهاد صراحة هاد البارفان اللي عجباتني وزوينه، اراق الحب، صراحة واعرة، عجباتني بزاف. الثمن ديالها كان 50 درهم ياك؟ الثمن ديالها 50 درهم. كنشكر وليداتي والله يخليهم ليا، الله يحفظهم ليا، كنشكرهم بزاف. هادشي البنات جابوه لي من بعد العملية، بلي جيت من العملية قالت لي ندى ماما شتك صفراء وشاحبه، قالت لي جبت لك باش تقادي شوية، ولكن انا ما عنديش مع هادشي، ما تنقادش به نهائيا، ما كنعرفش اصلا نصايب به. نكذبوا صراحة، ما تنديرش هادشي المكياج انا بزاف، يعني ما تنديرش هادشي وما كنعرفش لي انا بحال هادو، ما كنعرفش ليهم نهائيا، ما عرفتش نستعملهم. هادو ما عمرني استعملتهم، قليل كنستعملهم وصافي. هادشي اللي كاين، كنشكرهم والله يخليهم ليا. مازال هاد سميتو الطبيعي غادي نستعملهم، غادي نديرهم. ايوا هادشي اللي كاين البنات، يلا بسلام عليكم، خليكم معنا، مازال الفيديو زوين ان شاء الله. البنات دابا غادي ندوز باش نوجد بصاره. هنا درت الفول فيه الماء صافي، درتهم غير هما بوحدهم، غادي نخليه يدير. هنا عندي الثومه وعندي بصيله وعندي الكمون غنخليه حتى الاخر، ومليحه وشوية البزار والزيت العود اكيد. صافي دابا غادي نحط هذه تغلى مزيان ان شاء الله. باللي عتغلى ليا نحيد الكشكوشه اللي فيها، نحيدها عاد باش نكملها. نتوما معانا البنات، هانتوما ها الرغوه اللي طلعت ليها، هاد الرغوه كلها غنجمعها نحيدها، عاد نزيد زيت الزيتون والتوابل الاخرين. خليكم معانا. صافي البنات، هانتوما زدت الثومه، زدت هكاك ريوسينين، البصيله، زيت العود، شوية التحميره زدتها، والكمون، البزار عفوا، والكمون راه ما زدتوش حتى الاخير ان شاء الله عاد نديرو. هانتوما ها الكمون ها هو خليته حتى الاخر باش نزيدو ان شاء الله. البنات هانتوما ها هي طابت كيف كتشوفوا. دابا غادي نزيد فيها واحد شوية الماء لانها شربات عندي انا، وغنزيد فيها الكمون. هانتوما صافي زدت الكمون. دابا غادي نمرنها مزيان بها الطراب وندوزها في الطحان الا بغيت ولا في ال hachoir. صافي وانتوما معنا. صافي البنات انا طحنتها هنا في ال hachoir، صافي غادي نخويها في الكوكوط وانتم معنا. صافي يا بنات، هانتوما بصاره ها هي طابت وجدات ليا. بابا واش كاين؟ لا البنات، هانتوما بصاره ديالي ها هي وجدات، جات غزاله، جات بصحتنا وراحتنا وبصحتكم نتوما وراحتكم، واللي كتوحم تسمح لينا واللي تشهاها يسمح لينا. المهم هذه هي، هادشي اللي كيتعاشر في هذا البرد صراحة، بصاره الحار، زيت العود، هادشي اللي كيتعاشر. يلاه البنات حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. ها انتم يا البنات، بسم الله. انا كنبغي ناكلها بالخبيز، خبيز ديال الدار ديال الذرة. صراحة رائعة. ندى كتشهى فيها، خليها تشهى كاين. لا ما كيعجبنيش فيها الزيت، انا كل جانب فيها الزيت. يلا ها انتم يا البنات، بسم الله. انا كنبغي ناكلها بالخبيز، خبيز ديال الدار ديال الذرة. صراحة رائعة. ندى كتشهى فيها، خليها تشهى كاين. لا ما كيعجبنيش فيها الزيت، انا كل جانب فيها الزيت. يلا.